ثورتنا سلمية تماما، ما بدنا حدا يستعمل أي عنف. مايك للدكتور. استنى لنخلص الحفلة. اثنين، ثواني، لا اثنين، نحن ثورتنا ثورة شعب، ما بدنا حدا يتسلق على الثورة، ما بدنا حدا يتسلق على الثورة. ثورتنا ثورة شعب، ثورتنا ثورة سلمية، ثورتنا ثورة في سبيل الحرية، في سبيل إلغاء الفساد، في سبيل إخراج سجناء الرأي، في سبيل إلغاء قانون الطوارئ. كلنا تحت الوطن. حرية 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 حرية. يا نحن هلا جانا ضيوف العنا، اعضاء مجلس الشعب بدهم يعرفوا شو اللي بدنا اياه. عنا بداية خليني احكي. بداية عنا طفل عمره 9 سنين لازم يجي لعنا يطلع. محمد خطيب. محمد ثاني شيء بساط الامن، بساط الامن هون اي شخص بيعتقل محمل اعضاء مجلس الشعب بالتل، دكتور مظفر الحبشي، محمد برمو، صلاح عبد المسؤولية كاملة. الله اكبر. الدكتور مظفر محمد مسؤولية، محمد برمو، صلاح عبلة. يا شباب 200,000 متظاهر بمزة كفرسوسي. يا شباب بحلب كلنا متأيد مطالبنا، نفس المطالب، نفس المطالب. نحن ما بدنا يا دكتور مطالب الشعب يلا شوية. أول شيء إلغاء قانون طارئ، اثنين الإفراج الفوري عن المعتقلين الرأي والسياسيين، ثلاثة مكافحة الفساد اللي ممثل برامي مخلوف وغلام الشاليش. دكتور الرجل المناسب في المكان المناسب يا دكتور، دمرنا البلد يا دكتور، عجبنا 40 سنة فك الحصار عن درعا. حرية الرأي، حرية الصحافة يا شباب، الحرية بكل أنواعها يا شباب، الحرية بكل أنواع سوريا محرومة منها، كل أنواع الحرية يا شباب. الإنهاء الفوري، الإنهاء الفوري للعمل بقانون. يا شباب الإنهاء الفوري للعمل بقانون الطوارئ وما يتبعه من أحكام عرفية، مع إغلاق ملف اعتقال السياسي والتعسفي، حل جميع الأجهزة الأمنية، حل جميع الأجهزة الأمنية المنوط بها حماية قانون الطوارئ، الأمن السياحي، أمن الدولة، بالإضافة إلى تحديد صلاحيات باقي الأجهزة الأمنية المتعارف عليها، المخابرات العامة والعسكرية والأمن الداخلي، بما يضمن عدم حدوث تجاوزات وتحقيق الهدف من إنشاء هذه الأجهزة. ثلاثة، إقالة الحكومة وحل مجلس الشعب، حل مجلس الشعب وإجراء التعديلات المناسبة على دستور الجمهورية العربية السورية بما يتلائم مع الوضع الراهن. أربعة، إصدار قانون الأحزاب، إصدار قانون الأحزاب ينظم تعديل المادة. يا شباب عندنا المادة 8 من دستور الجمهورية العربية السورية يقول حزب البعث هو القائد للدولة المجتمع. أنا بدي أحكي كلمة بس، أنا بدي أحكي كلمة. لنا 40 سنة تحت قيادة حزب البعث الشريفة، لنا 40 سنة. شو التطورات اللي ظهرت على الساحة؟ الفساد، الفساد، الفساد. كملت تسعة. يا شباب، يا شباب، أطفال، أطفال، أطفال صغار، الجرم، إضعاف ووهن.